Bonjour اليوم. اي سيدي، مرحبا بكم في بونجو اليوم. كالعادة مش نعطيكم بونجكم بونج بونج، مش نبداو بيك انت عقرب. عقرب انت تحب تسافر وتسافر ما يحبكش. الجدي تو بالعربي عطلة، وبالفرنسي vacances، وبال anglais holiday. بربي من جبناها سلاح. السرطان اقوى شطحة يا سرطان في الدوش، يقص عليك المسخون ويبرد فرد ضرب. الحمل قال لك من تزوج يابانية عاش على السوشي، ومن تزوج تونسية عاش فرنك ما يكسبوشي. الميزان جايبة 6 معدل وكيف جبدوا لها الخطبة تقلم حتى نكمل قرايتي. اي الثور مش مهم تكون سعيد، المهم تكون مغلب على برشا عباد يا ثور. القوس مش تخرج تتعشى مع ال ex متاعك الليلة ومع صاحبها، ما تنساش تهز الشمع. الحوت انت مستحيل ترقد فيسع، لازم شوية خيال ومغامرات ومشاريع حتى لين تدوخ بالكذب ويهزك النوم على خير. الاسد يا سيدي الصحبة مش بالكثرة، اما بشكون تلقى وقت الغسرة. الجوزاء قل حماتي يا حماتي يا وردة حياتي، راهو ولدك فتدني في حياتي. صحيت قل هكا تو تعز. العذراء في بالك فازة فازة ما يعرس جبت صغار. كملوا بيك يا دلو يا دلو، انت اليوم في congé ارتاح، مش كنا نعطيك بونج. اي يا سيدي كان ذا بونجك اليوم تاع اليوم، نتلاقاو غدوه حي في بونج جديد. سلام. بونجك اليوم.